الطنبوله تاع حق الملح تاع رمضان هذا اليوم راح نديروا les résultats تاعها. كاين 16 واحد فيكم اللي حيربح، كاين des télévisions، كاين des micro-ondes، كاين parure، كل واحد واش حيربح. رانا مع l'huissier de justice تاع محكمة الدار البيضاء، استاذ حمريت كمال، مرحبا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. بصفتي المحضر القضائي الأستاذ حمريت كمال لدى محكمة الدار البيضاء بمجلس قضاء الجزائر، أحضر هنا تلبية لطلب ممثل شركة بيولاكس من أجل الإشراف على سحب أسماء الفائزين في مسابقة ماكسوال عن طريق السحب الإلكتروني. بالتوفيق للجميع المشاركين إن شاء الله. باش تكون كاينه ثاني la transparence هذه، راح نوتيليزيو l'application اللي اسمها wask.co، donc wask.co، مخدومة les Instagram giveaways. تما تحكم les commentaires كاع هذوك 100,000 تاع 100,000 commentaires تاع انستغرام، تحكمهم et هي تخير 16. هذوك 16 اللي حيخرجوا لنا نبداو نحسبوا، نبداو حنا من تحت من 16 وطلع. donc الاولين يربحوا des télévisions ونطلعوا نطلعوا نطلعوا، الاول ولا الاولى راح تربح la parure. وباش نخيروا منكم 16 هذوما راهم معايا العزيز بلال الجحيش. انيس انيس. chef chocolatier، واللي كان ثاني معانا jury في شكون شاف. حنا نديروا باللي كاين 16 واحد اللي normalement يربح، نخلوه يشارجي. واش عندنا بلال؟ زوج الاولين واش يربحوا؟ deux télé 32 pouces، ميمي مارين. هذه ربحت التلفزيون 32 pouces الاولى، والتلفزيون 32 pouces ال deuxième؟ دينا او 112. عندنا دوكا ثلاثة اللي ربحوا les micro-ondes. عندنا هذه الاولى. عندنا كيكا ا 111، وعندنا ايلي 3 Y 7777، وعندنا فيدا point مود. دوك موراها عندنا deux pétrins multifonctions تاع 6 لتر. عندنا دوكا numéro 11 و10 ربحوا زوج les pétrins multifonctions تاع 6 لتر. عندنا مير 7006، وعندنا كانينا 358. دوك عندنا زوج واحد اخرين اللي ربحوا les télé 40 pouces، numéro 9 و numéro 8. oui، عندنا الاولى 27 27 27، ليدي نينات. هاد الزوج ربحوا les télé 40 pouces. ودوك عندنا deux cuisinières ماكسويل اللي ربحوهم numéro 7 و numéro 6. اللي هي كيم اسرام احمد ديسر. ودوك عندنا محبوب الجماهير، كاع كانوا حابين يربحوه في رمضان، c'est le lave-vaisselle تاع ماكسويل تاع 13 couverts، ربحوه le numéro 5 et le numéro 4، كاين زوج منهم. هيشو بو 2025، وعندنا نونا 40 65. عندنا la clim تاع 9000، كاين زوج اللي ربحوهم، هما numéro 3 و numéro 2. عندنا دارين حجشيتي، وعندنا دالين 13 38. هادو اللي انا حاسدهم اكثر كاع، جاي الصيف climatiseur. ال numéro 1 عطينا شو اسمها، سنشوفوا roulement tambour في المونتاج، عطيني اسمها. جو 0808 نقطة D. بصحتك جو كي ربحتي ال cadeau الكبير كاع في هاد الطومبوله. ان شاء الله جوزتوا معنا وقت مليح في هذا رمضان، surtout ب l'émission تاعنا اللي كانت تابعه لهاد الطومبوله تاع شكون شاف، اللي كنا مع بلال. اللي دارت بزاف suspense. اللي دارت بزاف suspense، هذه من ندير فيديو واحد اخر نفهموك عليها. وشكرا للناس كاع اللي تبعونا، وبصحتكم les winners اللي ربحوا في هاد الطومبوله. نتلاقاو في رمضان الجاي ان شاء الله.